مساء الخير، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير في قناتي المتواضعة. ان شاء الله يكون يعجبكم وصفاتي. درت معكم هذه الحلوة، ان شاء الله تعجبكم وتجربوها للعيد ولا للمناسبات. شوفوا حبة كيفاش جات معنا، شوفوا حبة كيفاش جات معنا من الداخل. شوفوا روعة روعة، ان شاء الله تجربوه. يا سلام. روحوا مباشرة للوصفة والمقادير. سلام، مرحبا بكم. بسم الله على بركة الله. راح نعمل معكم حلوة ان شاء الله تعجبكم. عندنا 250 غرام زبدة، عندنا كاس غير ربع سكر glace، يعني ناقص زوج صباعتين ولا ناقص صباع. هكذا نخلط قرصة ملح، عندي ملعقة حليب بودرة، وعندي ربع ملعقة صغيرة خميرة الحلويات، عندي هنايا راني دايرة فاني و 3 صفار بيض وربع ملعقة تاع بياض البيض. ندير هنايا قليل شوية من الكاكاو بني، ربع ملعقة ولا. عندي نشاء كاس إلا ربع، ناقصين زوج صباعتين. راح ندير الفرينة، كنا مغربلينها غير بالعقل، ونجمعوا العجينة تاعنا وتكون طرية كالعادة.